إلى أين منك الركب والقلب غاضب؟ إلى أين؟ خانتك الخطى والمراكب. أمن هذه البغضاء صدرك ذفرة وقلبك محموم وخفقك لاهب؟ وفيك الذي فيك استثرت غباره فجاءتك من أقصى الظنون الكتائب. كذي النون لما قد خرجت مغاضبا خروجك ذا ذنب ففيما تغاضب. وبحرك مسجور وحوتك نائم ويقطينك المذكور في الروح قاطب. فعد أيها الموجوع جرحك صرصر وروحك ريح في شمالك ثائب. فبعضك مغفور برغم خروجه برحمة موجود وبعضك تائب. تجشم عناء الصمت في غير ذلة وخاطب بشرع الله في من تخاطب. وكن ثالث الناجي من يوم بؤسها لتصحبك الشكوى وبئس المصاحب. تمر على ذكراك مر ابن جاثم فتغلبك الأوجاع والله غالب. عليك من الأيام فيض سحابة وقد كنت تشقى والأماني سحائب. تنكب أساك اليوم أو عد لهفة دهتك بها في العالمين المناكب. وخذ ما نهاك الشوق عنه فربما نهاك وفيما قد نهاك العجائب. وته في الأسى عامين وارجع كأنما رجعت من التيه افتدتك المتاعب. تقص على الأتراب ما قد لقيته وكم لك قد أصغت وقولك شاحب. وثمة تعدو في الحكايات كلها فتغدو كما التاريخ نصفك كاذب.